فيديو جديد مختلف تماما النهارده بقى. صنعنا يعني بصوا، اعملوا لايك واشتراك في القناة. يعني طبعا دعمتوني والحمد لله، والفيديو جاب عدد مشاهدات ياما والحمد لله. بصوا بقى النهارده احنا جايين بمفاجأة تانية غير السمك، عشان احنا خلاص احنا مستنيين بس الجمعة تيجي وهننزل نجيب انواع سمك ونحطوهم تمام، ونوريكم الحوض هيبقى شكله ازاي. تمام. بصوا احنا ساعات هنا، احنا طبعا عندنا اللي هو طبعا الإضاءة. معلش. بص احنا عندنا طبعا الكوكتيل بتاعنا، بسم الله ما شاء الله. طبعا لما نحط هنا، طبعا كنت همسك فرد كوكتيل من هنا فعملت لهم دي بقى، عملت لهم دي طبعا ايه، هوبا بتمسك على طول بقى، ما عرفناش نمسكه. تمام. خليها على جنب هنا. طبعا بقى في ناس بتسألني بتقول لي انت بتأكل ايه. تمام. بصوا احنا يا جماعة بنأكل بلكم على فلاس على شوية لب. تمام. تمام. ده بتخلي حجم العصفور ولا تخين ولا رفيع، وبتخلي كمية الانتاج يعني كتير، وكمان تخصيب البيض اعلى. تمام. بلكم على فراز على اللب، صدقوني عشان مبهدلوش الدنيا. بصوا في لب بس تحت، انا عايز بس اوريكم. هو بيكسب معايا. كان عمل المرة دي من المرة الجاية. شايفينه؟ طبعا ايه، بلكم على فريز. طبعا يا جماعة ما بتخليش العصفور ولا تخين ولا رفيع، وبتخلي كمية الانتاج اعلى وتخصيب البيض اعلى، وبتخلي عدد البيض اكتر. هي اصلا الجوز الحبشي، النتاية الحبشي بتبقى طيبة على عيالها. طبعا النتاية دي اصلا بسم الله ما شاء الله عليها. وقبل ما يعني نسينا طبعا صلي على النبي واذكر الله، قول بسم الله ما شاء الله على اي حاجة، ونقول له ربنا يبارك لصاحبه. يلا بينا. بصوا بقى احنا اتفقنا مع ابن عمي كده، احنا لقينا كده ايه، حبة خشب وحبة حاجات، فاحنا هنعمله محمية للطيور. وطبعا دول بسم الله ما شاء الله يا رب يبيضوا، يا رب امين. طبعا هناخد عيالهم ونطلعهم في المحمية، احنا لسه ما عملناهاش. احنا بكرة هناخد المقاسات. تمام. ونروح نوديها للنجار ونشوفوا بقى النجار. طبعا هناخد المقاسات، ناخد المقاسات معاكم. تمام. وهصور لكم كل حاجة بكرة بإذن الله. ماشي. تمام. تمام. يعني بص احنا بإذن الله احنا هنشوفوا يعني ايه، هنشوفوا المقاسات. انا اصلا نفسي اللي احنا نعمل اصلا محمية. تمام. احنا مستنيين بس اجازة نص السنة عشان المذاكرة والحاجات دي. تمام. ونعمله. طبعا هنلاقوا ده كده. طبعا هنعمل اللي هم مثلا اللي هم الحاجات دي، اللي هي الحاجات ازاي، اللي هي بتاعت الحمام دي، عارفها، اللي هي بتبقى فوق الغية، بتبقى عاملة كده وتروح وليها خيط، هي معمولة كده اهو، كده نايمة في الأرض، وتروح ليها خيط.
بتشد الخيط تروح ماسكة على طبعا بيجوا على الصوت اللي بيطير، بيبقى عايز يشوف مين ده ولا بيتعامل معاه، مش عايز. كوكتيل اصلا عدواني وفضولي وبيحب صاحبه بس، اللي بياكله ويشربه. غير صاحبه ممكن يعوره، ممكن لو مسك في صبعه هيقطع له حتة. لو بنت صغيرة مثلا صغيرة ممكن يقطع لها العقلة. والله انا بتكلم جد، بالذات النتاية بتبقى اشرس من ذكورها. وانا عندي النتاية بسم الله ما شاء الله لسه جايبها جديدة، مش عارفاني اصلا، فكل شوية لما بحط لهم الاكل بتهجم عليا. لكن الذكر عرفت، عشان انا النتاية التانية كانت تعبانة، اللي هي الأولى القديمة كانت تعبانة فمش عجباني أصلا. رحت مطهر البتاع والذكر حلو تمام، ورحنا جايبين له نتاية جميلة. وأنا جايبهم شبابات أصلا مش كبار، عشان بحب أنا الشبابات تمام. ولسه وحاطين لهم الأكل الصبح تمام. طبعا المحمية دي هتبقى حلوة أوي، وهنعملها محمية كده يعني على القد يعني ولا كبير ولا صغير، بحيث نشوف نتكلم، تبقى حاجات جميلة والإنتاج أسرع. والله ماشي. وإحنا يعني هنشوف بقى هنعمل. طبعا بحب الصبح بصحى بدري بحط درع ويجا في الرجل. بحط درع ويجا. عشان ربنا عشان ربنا بيدينا ثواب ماشي. وهنا يبقى انتهى حلقتنا، واعملوا لايك واشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل حلقاتنا الحلوة ورجعنا اقوى. يلا بينا وسلام، ونشوفكم الفلوق الجاي. سلام.